يلا تبدا انت ولا ابدا انا؟ اول شيء عندي. عندك. يلا تفضل يا عزيزي مرتاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم مرتاح كويت وعلي الرشيدي. اليوم جايب لكم يا شباب مقطع جديد عن Clan Power. يعني شو تتوقع يعني؟ محتواي هذا محتواي، تتوقع اي شيء غيره. هذا محتواي، مدام قاعد يجي مشاهدات محتواي. صح. احنا طبعا شنو يا شباب، حبينا الحلقة وانتم حبيتوا الحلقة، اللي تابعونا استمتعوا بالكومنتات شباب. لو حنا نشوف تفاعل واحد بس، comment واحد من اي شخص موجود، كمل ما نوقف. انه لا عندنا احد، لا احنا مكملين. مبروك يا علي، اليوم دقيت عليه. الله يبارك فيك. اليوم دقيت عليه تليفون. اي والله. الو وينك؟ قال موجود نايم، توني قاعد النوم. مبروك، وصلت 1900 مشترك. الحمد لله. انا اشكركم من هذا المنبر. لقينا تفاعل حلو، بس زالت القناة يعني تحتاج share، يعني نشر يا شباب، نشر شوي، يعني محتاجين شيء بسيط بس نوصل للعدد مشتركين كويس ومشاهدات حلوة. حبيتوا الحلقة انقلوها لاصحابكم. ما شاء الله قناة علي داع 87 فيديو و1900 مشترك، ما شاء الله قناة يعني thumbnail تعبان عليه. الله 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 الله. يعني يا جماعة لازم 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 تنشروا. طبعا يا شباب انت الحين اشتركت عندي، لا تنسى ابو جراح. ابو جراح ترى نعم نعم. تبي شنو؟ إيه؟ تبي Forza؟ في. تبي تختيم؟ في. تبي روح حلوة؟ في. موجودة موجودة موجود، كل شيء موجود، بس ادعم شوية شوية. احنا شوف يعني انا حبيت انقل لكم حصدت قناتك اخر يعني اخر شهر 5900 مشاهده، فيها 239 ساعة كويسة، يعني اول مرة اوصل للانجاز هذا. 62 مشترك جديد، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا ابو حلو. من هذا المنبر اشكركم، بس ما زلنا نحتاج دفة بسيطة عشان حتى محتوانا يتطور. احنا شفنا تفاعل، لا يستاهلون حلقة ثانية، لا يستاهلون حلقة ثالثة. اذا شفنا منكم تفاعل احنا مكملين، اذا ما شفنا تفاعل منكم بعد احنا مكملين، بس مو نفس قوتنا يعني لما في تفاعل. صحيح صحيح. تنشرون القنوات، قناتي وقناة مرتاح، احنا اثنيننا مسوين clan لحالنا. وترى احنا نكمل بعض. صح. يعني شوف انا انجح انت انجح، انا انجح انت انجح وياي، صدقني. هذا نفس ما تقول النقلة النوعية لقناه مرتاح وجراح. يعني قناتي الاحتياطيه عند مرتاح. صحيح. انت قناتك الاحتياطيه عند، ما يحتاج. حياكم الله بالمقطع. الى بيت او قصر باور، قيم المتقدمين في باور. بسم الله. عندنا اول مشترك او اول متقدم. انا ذبحت الاشتراكات. اول متقدم. دقيقة ابو جراح، وينك رايح؟ ناخذ break. يلا. معانا اول مشترك، ما في اي واسطات، ما فيه اي يعني تحيز. احنا ناس سيده، نقيم المتقدمين، اقوى لجنة تحكيم ما في. بس صحيح ابو جراح اذا شاف واحد جيله قال لا دخله نفس هذاك شو اسمه ابو جراح، خالد فهد. يعني ابو جراح نفس ما تقول خذاها من ناحية وليد. لا شوف انا صنادع، بس عادي عادي. لا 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 اسمع فهد غثني يوم قال ما زلت صغير. لا هذه قهرتني. بس نكمل. اول مشترك معنا عبد الله. عندنا عبد الله او بدكس. حلو، جرب مرة ثانية. حلو، مش عبد الله. ما شاء الله عبد الله جبر. ها شغل السيارة. والله حلو. وين رايح عبد الله؟ والله ما ادري، طالع برا ولا شنو هذا؟ وين هذا؟ سكراب. لقى صندوق. حلو، فيها مونتاج. حلو. الموضوع فيها تعب يعني، فيها تصوير. اوه صندوق مبيت هذا. معطيه يا اخي. ليش كل لحظة. إيه وقف. ايش فيهم كلهم على ليه؟ 1 مليون؟ ايه دعاية هذه حق الراجحي. ما ادري والله، هم ما يحتاجون دعاية يعني في شيء. اغلب المتقدمين يعني 1 مليون 1 مليون. نفس فوكا اتوقع، صح؟ إيه فوكا اتوقع. في إيه؟ كذا واحد. راحوا كلهم حقول منه. إيه؟ فيها خطة. يا اخي خلينا نشوف. راح نبحث عن الموضوع هذا. ايه بسم الله. يلا. حلو حلو. اعطاه location، اعطاه شنو؟ ايه تقديم على باور. جرب مرة ثانية. ها كان مقدم سنة طافت. اوه يعني قديم، يعني عنده خبره هذا. اخر حرف عنده هذا. ما شاء الله وصل التصفيات. بدكس. اوف اوف. يعطيك العافية. الله يعطيك العافية والله ما قصرت. الله يوفقك. شكرا. والله يعني عبد الله وصل للاكاديميه وخلص الاكاديمية ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم معاكم وعليكم عبد الله السلام. أوبدكس. عمري 27 حياك سنة. الله يا صانع عبد الله. محتوى على اليوتيوب العمر كله. هذه المرة الثانية اللي اقدم فيها على كلان باور، المرة الأولى كانت في يعجبني الروح اللي فيه. باور. والله ما إيه. لك ما الحمد. من أيس. بين آلاف المتقدمين حبيب، حبيب. وصلنا لل top 10، ولكن في النهاية وجهه الحمد لله على سمح. كل حال ما حالفنا الحظ ولا يعني ولكن ما استسلمت ورجعت مرة ثانية، قدمت مرة ثانية وباذن الله انها تكون من نصيبي. طيب يا عبد الله ليش تبغى تقدم مرة ثانية على الكلان؟ حلو. كلان باور إيه صح. ما شاء الله تبارك الله من انجح الكلانات في الشرق الاوسط، واي صانع حلو. محتوى يطمح انه يكون جزء من هذا الكلان. انا كصانع محتوى احتاج الى team، الفترة هذه صعبة جدا انك تصنع محتوى لحالك، فتحتاج الى team يساعدونك في التصوير، صح. المونتاج، تبغى تصور vlog، تبغى تصور تحديات، يساعدونك تساعدهم، وبرضه في صناع محتوى كبار تستفيد منهم. وفي النهاية حاب اشكر في عدل. باور عن البادرة الجميلة هذه واللي ما هي غريبة عليهم، واتمنى التوفيق لي ولكم جميعا، وباذن آمين. الله مفتاح الغرفة يكون من نصيبي باذن الله. تستاهل تستاهل، تستاهل تستاهل، تستاهل عبد الله، تستاهل تستاهل، تستاهل. شوف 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 يستاهل جراح. يستاهل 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 يستاهل. شوف اسمعنا، هو يستاهل، ندري انه إيه. يستاهل، تعلقت عليه يستاهل. إيه. الرجال هذا قدم سنة طافت، ما قال لا خلاص ما راح يقبلوني ثاني مرة، ما السنة راح- اللي طافت قبل سنتين 2022 يعني التقديم اللي طاف إيه. ما ايس. يعني شوف ابو جراح هذا الاصرار والعزيمة. هذا ترى شوف الاصرار والعزيمة من ضمن التقييم يرفع. ايه يعني نتعلم منه شنو الاصرار والعزيمة. قال لا قدم عليهم ثاني مرة يمكن يقبلوني السنة هذه. يعني اهنيك يا عبد الله على روحك الطيبة وعلى اصرارك، وتستاهل. ضموا وياك بالدفتر ابو جراح. والله يلا. طبعا ابو جراح هم يسوون دعاية حق 1 مليون، انا اسوي دعاية حق السنيدي. السنيدي طبعا هذه هي مطاره السنيدي ويانا، حفظ الماي، ماي البارد 48 ساعة، حفظ الماي الحار 24 ساعة. اهنيكم يا سنيدي على مشروعكم الطيب هذا. طبعا لتر وربع. خلصت. تفضل. خل ما يحتاجون دعاية هذول، احنا اللي نحتاج دعاية، احنا اللي نحتاج نشر. يا ابن الحلال تستاهل كمل السنيدي. للمتسابق الثاني. بسم الله. فيديو التقديم لفريق باور. لفريق باور. من تقديم MG Gaming. هل MG Gaming عارف هذا؟ اهلا، انا MG Gamer، لاعب hard اللقطة. رهيب منذ نعومة اظافر، YouTuber، streamer، vlogger، وعندي يا سلام. محتوى نادر إيه. مميز جدا. لا يستاهل، وأنا يستاهل، ضد هذا الاتحاد عارفه يعني. السعودي والسفراء الرياضات الالكترونية. إحنا ما قلنا ما في واسطات. باور السنة اللي ما راحت. في، بس هذا انا متابعه. ويشرفني اني اكون ضمن فريق باور العظيم، وارضى يا سلام. لكم باذن المولى اني اقدم لكم كل جديد إيه. كل مميز ان شاء الله. وبفضل الله مجموع مشاهدات عندي فوق 3 مليون، وانا من 2017 مستمر في اليوتيوب بدون ما شاء أي الله. انقطاع. إيه، إيه، نتكلم عن خطير، 7 سنوات خطير. عمل متواصل بدون اي مقابل مادي يذكر، وهذا ان دل يدل على جديتي وعشقي للعمل في هذه المنصة وهذا المجال. خطير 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 حلو. خطير. MG خطير، ترى MG خطير. يعني ترى من الشخصيات، ترى هو collector بعد، يجمع اغراض. اشوف الاغراض اللي وراه ما شاء الله. اي اي يجمع سوني واكس بوكس ونينتندو، هو collector يعني يجمع شغلات النوادر ابو جراح. يعني الله، هذا ما ترى شاء الله. راح يسوي شيء زين حق باور، يستاهل يستاهل. خلينا نشوف الاستاذ الطيب هذا يا ابو جراح. لا تضحك يا ابو جراح. عجبتني قذلته. 2000 years later. السلام عليكم، كيف حالكم؟ طيبين ان شاء الله بخير. عليكم السلام، حياك الله، هلا. او اوفر اللي حابب تسميه. اوفر اوفر، انا مسميك اوفر. صراحة اوفر. جاي اقدم لك باور الصراحة، وانا ما ادري يعني ايش اقول، يعني انا جاي كذا directly، بس يقولون انه شخصيتي تصارخ كثير. ايوه. هلا والله، انا اشوف نفسي اني هادي صراحة. Are you serious right now, bro? Let's go، خلينا نخش بالجد. صانع محتوى، بدايتي تقريبا من 2022، بدأت في التيك توك، بدأت ببثوث أيوة. ولقطات ببجي، طبعا ببجي موبايل، فعشان كذا مسكت التيك توك، مع انه كنت دائما مصيري طموحي من عمري 2000، ها؟ من عمري Okay. 15 تقريبا او 14، وانا حاب اني اكون YouTuber، المفروض أيوة. هو ذاك الطريق حلو، اللي حلو، أنا كرسي الأزرق اللي ورا، حلو. إمكانياتي ما كانت تسمح لي ذا الشيء، الحمد لله الحين حلو. بنيت امكانية، ولكن للاسف في ما شاء الله. ظروف شنو مربي على اليسار هذا؟ كاسكو. باذن الله راح نرجع حلو. قريبا. بدايتي حلو. كانت في التيك توك تقريبا الى نهاية ما شاء الله. 2022. حلو، وبعدين اضطريت حلو. اني اسيب التيك توك، واضطريت اني اسيب حلو. ال social media بشكل عام عشان Decoration حلو. حياتي، بسبب ظروف معينة. الحمد لله. حلو، زين، حلو، زين. زين، إي، زين، إي، شهر إي. 9 2023 بنيت ال setup اللي عندي الحمد لله، ورجعت لل stream. ما شاء الله. ليه القذله ما تتحرك؟ ثابتة. ما أتوقع هذه صجية يعني. والله باروكه صح؟ ما لأنه قاعد مستحيل. يتحرك يمين يسار، ما في. ثابتة إي. إيه، شوف انا قذلتي هذه الصغيرة شوف. تقريبا أتوقع صمق حاط لها. 20 اضطريت اني اسحب من اليوتيوب بسبب ضغوطات. الحمد لله. تكفى سو كذا، خلينا نشوف تحرك ولا لا. لا، حلو، حلو حلو. حلو، زين. اعلى ان شاء الله. إيه، بعد ما زين. بدأت ال setup هذا صراحة الى الان ما رجعت، لان الله يوفقك الله يوفقك. حبيب حبيب تقديمك حبيب، 3 دقائق طول. 3 دقائق تقديمك على نتفلكس احسن لك ترى. والله. والله اللي بعد مجرد. بس حلو حلو حلو، جميل جميل. اسمي عبد الرحمن، عمري 21، سبب دخولي باور، عندي خبره في وانا احب العاب ال shooter زي سلسلة Black Ops وزي Overwatch، واحب العاب الاستراتيجيات يا حبيبي، زي هذا قاعد ينقل، قاعد ينقل. ايه مبين، قاعد يقرا. شوف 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 عيونه، شوف عيونه، شوف عيونه. كتمه كتمه. اكيد قبل شيء. شو توريني يعني؟ انت وريتني reactionات، ما وريتني صناعة محتوى. مرفوض يا ريس، مرفوض. اللي بعده يا ابو جراح، هذا معليش. اشعك بغناء. شوف شوف ليش قاعد تقرا كذا تسوي عيونك؟ خلاص، انت ايش فيك عليه؟ ايش فيك إيه. عليه المقدمين؟ ترى هذول مقدمين يا ابو جراح، ايش فيك عليهم انت؟ يلا يلا يلا. اليوم رجعنا لكم. ايوه. لا مو بث، هذا تقديم حلو حتى تصير انه انت صانع محتوى. أيوة. power علي عايد، 31 سنة، عراقي عايش بالمانيا. ليش power؟ ما شاء الله. power من الفرق الخرافية، حلو، اللي انت تطمح لهم كانه انت تكون واحد من ضمنهم. حلو. يعني هسه الارتباك اللي بداخلي وانا قاعد اقدم، حلو. ليش مرتبك؟ هذا الارتباك إيه. حلو من لا هيبة ترتبك، لا الأسماء اللي ترتبك. موجودة، من هيبة ما الاسم، لك اسم شغل. power. ما من عليك هيبة من الاسماء، شنو هيبة أنا الاسماء؟ شنو أحمد هيبة؟ يبا لا تخاف. ناشر لي مقطع انا قمت ارجف، مع العلم انه انا ما اقصد انه توصل هذه الرسالة الشونج، بس الحمد لله انه وصلت له. حلو، راكان وريان يبا رسالتك وصلت لحنا. مقاطعهم. لا تخاف. الحمد لله. و power وعلينهم راح تكون الاضافة نكهة عراقية خرافية. يعني معليش علي، تبي هلا. تترك المانيا وتجي تسكن بقصر power بالرياض، انت ما تدري بشهر 7 شو يصير بالرياض من الحر، راح تذوب. يبا انت زعلان على هذا كريستيان هد البرتقال وجاكم، يعني عادي. اي والله صح، صادق. وقفت على المانيا. علي والله شوف، قنعتك، انا اتوقع قنعتك. قنعتني، بس علي ما إيه. شوف شوف اقتنعت. علي ما تكلم شنو محتواه او ما تكلم. يبا قاعد علي يسوي؟ عيونه خضراء، اكيد بيدخل. شو تبي هذه يعني؟ عشان عيونك خضراء تستاهل. حطك يا علي. حطك ويانا يا علي، يلا. لا والسمي بعد، حياك الله. ايه خلاص. اللي بعده المقدم منه بس مايك؟ ما ادري والله، دقيقة تاكد. طلع طلع طلع. السلام عليكم ايها السادة المشاهدين. قص الصوت. الاهل نايمين. أكيد. هذا جاي بيتغدى، شوفيه، شوف مرافع لهني هذا. شايفين وش قاعد شوف يصير؟ شوف شوف. power جنة في شاي، ويا عيال هذه خلص. السنة وين؟ إيه. شكلها سنة power يا ربع. وشو قصر وما ادري وشو تقديم تقديم، وانا ما اقدم، اقسم بالله لا اقدم. صح انه اول مقطع لي، بس يلا خلينا نشوف نجيب. أول يا رب مقطع لك نجيب شنو؟ شيء يا رب ما أدري. العباد. طيب قدمت شوي في الزمن، يعني كم سنتين، 3 سنين، 4 سنين. حلو. ايوه. كان اثنين خالد طالع في اليوتيوب، ها؟ ايوه. كنت اتابع يا عيال متابعه طبيعية. حلو. تحب محتوى. حلو. هو تمام. ورانا، هو اللي حببني صناعة المحتوى، creation هو حلو. اللي خلاني اهدف لهذا الحلم. هذا هو اللي بعد كم قالها. سنة بدا يطلع لا، لا، لا. power واشياء عن والله power، يشبهه. صناع المحتوى قاعد تتطور في المملكة العربية السعودية. وانا قلت خلاص السنة هذه فرصتك، لازم تبدأ. كنت اجمع ال PC والاشياء والطيبة هذه لين يعني تونا يعني خليني يكون مع اقدم صراحة power. طول. طيب ثاني شيء power يقدم اشياء كثير، power يكون يا حبيبي، أنت شو تقدم؟ انت راح تقدم؟ انت اللي شو أنت شو تقدم؟ تقدم؟ انت عطني يا شو اسمه هو، شو اسمه انت شو تقدم؟ انا زين، ادري ال power ليش مخليه معلق وسووا. انت كذي مطلع لسانه؟ خليه يمشي شوي بعدين وقفه. خلنا غمض غمض. إيه، خليه يغمض، عادي، اسكت. كمل، يلا، اسكت، يلا. خلينا نسولف يعني. معليش انت شو تقدم؟ احنا ندري power قدموا وسووا وسووا وسووا، تعبتني. قمت اقدم، انا قمت اقدم، شوف قدم، شوف متفرقين قاعد اقدم. نسقط متحدين نقف يا جماعة. الله ما فهمت، بس okay ماشي إن ماشي. شاء الله، ان شاء الله تغني، ان شاء الله، إن شاء الله. اللي بعد اللي بعد. ان شاء الله. عليكم السلام. ازيكم؟ عبد الله السلام. العنزي، شخص شغوف. هلا، هلا، هلا عبد الله. ابث في التويتش. حلو. شفت ان افضل منظمة بالنسبة لي فتحت التقديم لصناع المحتوى، فقلت لازم استغل هذه الفرصة واقدم. بعدين جت ببالي شغله مرة مهمة، ان مود صغير هو الشخص الوحيد الصغير صانع محتوى في power، فقلت لازم اجي اعزز له انا. فقلت ليش ما اقدم وادخل فريق وكل الاشياء عندي موجودة، PC وساكن بالرياض وقهوتي المفضلة هاف مليون. عموما هذا ملخص سريع لي. وقف وقف. هاف مليون هاف ثاني مرة. مليون، هاف مليون لازم في قعدة، هذه يبي لها قعدة. لا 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 يا ابو جراح، شغل هذا. هاف سالفتهم مليون. هاف مليون. هم مثلا هاف مليون. ونرجع ثاني مرة ونقول لكم سنيدي. لا. هي المطارة دقيقة. المطارة سنيدي 48 ساعة حار، 24 ساعة بارد. سنيدي اسرع المستحيل. اسمع. خليك من سنيدي، انت بلشتنا بالسنيدي. تفضل. بديتني بالسنيدي. يلا. اتوقع ان half مليون راعي. راعي؟ راعي ال Power ممكن. قصدك راعي sponsor؟ ايه. هاي حسبان هو تقول يعني مالك Power. لا يمكن صحيح sponsor. إيه صحيح هو مع STC. بعدين انت يا ابني تبي تقدم على Power، انت غرفتك احسن قصر هذه، خليك بغرفتك يا ولد مرتبه ما شاء الله. هذه غرفة، انا حسبالي صاله. يا رجال غرفة مرتبة، طلالة، تشوف الطلالة وراك. اي والله شيء طلالة. مرتب ما شاء الله، وسوني 5 ما شاء الله، ويشرب ماي بعد. شوف ثلاث علب ماي، إيه. قاعدة نظيفة مرتبة. انتم لو تشوفون القعدة اللي حولي هذا شو تقولون؟ والله يبا مشكلة. خلك، انا اقول خلك. لا شغل هذا، الشغل هذا قواك الله يا عبد الله العنزي، وان شاء الله تقدم ويانا ونقبلك ان شاء الله. يا عبد الله خليك بغرفتك واستمتع واستانس واترك هوس Power، انت تو المستقبل قدامك. نروح للي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. السلام. ادري ان الفضول ذابحكم، تبون فضول حاط الرياضيات باذن الله اعلمكم ايش خلصت. محتوى القناة حلو. طيب ايش حاب تقدم احمد Power؟ والله يا اخوان أيوة. تبغى مستر بيس اجيب لكم بس. و Power والله يا اخوان غنية عن التعريف، اي واحد يا اخوان يدخل Power مشوار 5 سنين يختصرونه في سنة ولا في 6 شهور. ازهلوا السلاسل عندي وازهلوا الابتكارات مرة، لكن هذه توافيق من الله وان شاء الله اني اقبل فيها. اول واحد يا اخوان يبي يفرح ابوي الله يطول في عمره. والله يا اخوان الله يطول صناعة المحتوى، لكن احب لولد النجاح. وعندي بعض المقتطفات ان شاء الله انكم تستمتعون فيها، وان شاء الله نتقابل في Power. واهم شيء لا تنسون وش خلف ال Power. صبر عدنا هذه صعبة ذي. عجب جاب في عدي، اعوذ بالله. او جاني بسم الله. خرعني انا الله يقطع. انت ما وراك شغله ولا والله كنت خاف من ظلك انت ابو جراح. سمعت الصوت، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ارجع ارجع ارجع. لا المقطع طول. ايه ماشي الله يوفقه ان شاء الله جاني. الله يوفقك ان شاء الله، وابوك يفرح فيك ان شاء الله، تعرس وسوي التنشيط حق ال Windows تحت، بس سوي تنشيط ال Windows. تنشيط ال Windows صح كلامك. قواك الله حبيبي. الله يوفقك، وان شاء الله ان ابوك يفرح فيك، يزوجك ويجيك عيال وتنبسط معاهم. امين. والحياة حلوة يعني، حتى لو ما قبلوك Power، احنا ما قبلونا ترى قدمنا. اكذب. شوف اللي بعده. 5 دقائق هذا. لا تكفى الله. خلينا نشوف بدايته. من أحمد أوكن إلى رئيس Power المحترم، عبر هذه الرسالة أنقل لكم أطيب التحايا والورود. أيوة. أول ما نبدأ به لا معلش مو كذا، إيداع يدور فلوس. ولا قسم بالله لا أتفاهم معكم تفاهم آخر، بعطيكم مهلة عشان تردون علي. تحياتي وأشواقي بعدين محدثكم. هذا مسوي فيلم. خلينا نشوف. إيه شو قاعد نشوف؟ خلينا نشوف. حلو زين. ايه زين. جنطة سامسونايت. اختصر. تقديم Power نفس كل مرة يسوونها. حلو زين. ايه سري. okay هذا شنو؟ بعدين حقيق ما شفت شيء، ما شفت شيء ولا شيء. شكلك تبي تدور عميل. شوف الفيلم حلو عجبني انا، الا بس انه طويل شوي. لا حبيبي الفيلم ما قاعد اسمع صوتهم، الصوت سيء. المايك عنده شوي. okay للحين واقفين بعدين. طيب السؤال، تفضل. ها يلا اللي بعد اللي بعد مجرح، اللي بعد اللي بعد اللي بعد اللي بعد اللي بعد. طولت احمد طولت. عمر، هذا عمر. اي هذا عمر. كيف؟ انا اسمي عمر وعمري 21 سنة واعيش في الرياض. عمر كله. طبعا اللي ما بيعرفني انا صانع محتوى في اليوتيوب واسم قناتي OFZ عمر، وقناتي محتواها العاب، والحمد لله عندي فوق 780 الف مشترك، وانا اكيد عارف اللي هو عدد المشتركين. عمر يعني عمر طماع. ليش حاب تقدم ل Power؟ انا عن نفسي بصراحة من زمان كنت حاب انضم الى فريق، وخاصة فريق مثل فريق Power، لانه الصراحة فريق Power البيئة اللي فيه. ترى ما قال خاصة يمكن اللهجة تختلف شلون يعني؟ لا شوف، مثل فريق Power، لأن الصراحة فريق Power البيئة اللي فيه يحمس صانع المحتوى يقدم. يحمص مو يحمس. شوف الاغلاط اللي قاعدة تصير، شفت يا لا علي؟ حول ولا قوة والله انك انت مدقق خلاص، يعني مشي الدنيا. واكيد في افكار خلاص جداً يعني مجنونة أبو جراح، وحلوة أبو جراح. واحد حاب يسويها، أبو جراح. ولكن طبعاً خلنا ما نسمع، راح اصبر. يسويها. بدقق لأن أنا. هذه الافكار تحتاج ناس ومصورين واشياء صعب صانع محتوى لحاله يسويها. وبصراحة احس فريق باور هو الفريق اللي يناسبني، او فريق انا اشوف نفسي معاه يوم من الايام. وانا صراحة شفت التقديم حق السنة اللي فاتت وما شوف الحين قال صراحة. يا حجي الرجال حاط لك setup وردي، انت جاي تدقق على كلماته. وما انقبلت الحمد لله، وانا اتمنى كل التوفيق للناس اللي قدمت، ولو في احد ثاني فاز انا بالعكس راح اكون فرحان له. وبالاخر هل ممكن نشوف باور OFZ؟ والله تبي الصراحة، والله كفو يستاهل. كلامه قوي واسلوبه حلو ومنطقة كويس، ما شاء الله عنده متابعين مشتركين باليوتيوب واجد. عشان متابعينه. لا شوف، ما تخاف لا تقيم، خاف من تخاف لا تقيم، خاف من شنو؟ تخاف من المتابعين لا تقيم. والله ما اخاف من احد. شفت لك واحد صغير قمت تقيمه. لا شوف، بقول لك صار، اقول لك شيء، اقول لك شيء، يلا قول، يلا. اقول لك شيء عني. ليش اقول لك انهم عندهم مشتركين؟ يعني عنده 700,000 مشترك، ال 700,000 مشترك هذولا ما جو من فراغ، الا ان محتواه قوي، الا ان محتواه بطل. هذا القصد، مو قصد اني خايف من مشتركينه او خايف من فانزاته، لا والله لا، يعني حتى كلامه والمونتاج عنده كل شيء بطل. انا ما شفت اللي قاعد تقوله والله. والله انت رايك نقبله. يعني شوف، اذا احنا شنو نظامنا؟ على ال waiting، على ال waiting. شلون نقبل؟ لا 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 لا, لا. ثاني مرة. احنا شلون نقبل؟ لازم نتفق اثنين عليه، اذا ما واحد رفض نرفض. الله يوفقك، الله يوفقك، الله يوفقك. استمر بمحتوى. شوف المتسابق باور، ايوه يلعب اكس بوكس. اكس بوكس حلو. ليه ما تلعب mouse keyboard افضل لك؟ ايوه clan باور فتح تقديم. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. وليد من مكة المكرمة، عمري 17، 2019 شهر 7 يوم 8. كانت بدايتي في اليوتيوب وأنا بعمر 13 سنة. السلام عليكم ورحمة الله. ومن يومها وأنا أحب باور وودي إني أكون جزء حلو. من هذا حلو. الكيان الكبير. حلو زين. ويكفيك من حبي لباور ممتاز. دافع $10 اللي كنت أجمعها عشان أغير اسمي وخليته باور Just Zero. أقول لكم الولاء موجود. من وقتها وإلى الآن نزلت مقاطع كثيرة، ولكن مثل ما تعرفون كأي شخص بعمر 13 سنة يا جماعة الخير هي باور، وتحديدا إبراهيم وكلامه اللي كان دافع كبير إني أرجع وأستمر. أي واحد بيشتغل في أي مجال اللي بيحدد. اسمع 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 أبو جراح، اسمع. الناس اللي قاعد تشتغل تعرفون لازم نضبط المدير وشونج يا شونج، ما في مليون ما حضرتها إما من مقطع أو بث، وبقية أعضاء باور اللي كانت. يا سلام. لا أنت fans، أنت fans الباور، أنت مو متقدم، أنت fans الباور. هذا أبو جراح لزوم التطبيل شوي. لا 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 تطبل، لزوم قل أنا عندي، أنا استفيد من نفس ذاك اللي قال أنا عندي إدارة، أنا أقدم لكم إدارة. يعني معليش أنت قاعد الحين أنا سويت، أنا تابعكم، أنا انت fans، انت صرت fans خلاص، انت طبعت على نفسك fans. يمكن من fans يصير صانع محتوى، ترى يصير، يعني يصير okay، يصير لنفسه. لا انا ما احب اللي يعني انا ابيكم، انا جراح أنا صاير مقيم مدقق حيل يعني. زين كمل المقطع، يمكن عنده شيء يقدمه. يلا ها، يلا ها. انها تفرحني وفي نفس الوقت تحمسني اني اكمل واستمر. وحتى ايام الاكاديمية انقهرت لاني ما قدرت اقدم لظروف غلبتني، ولكن هذه المرة ما راح افوت الفرصة. هذا حبي لباور لهذا المجال، فلو كنت جزء منه بيعطيني دافع اكبر اني استمر واقدم محتوى افضل ويليق في المتابعين، وبتزيد انتاجيتي اكثر بكثير لان ما بكون لحالي. ومثل ما كان في التغريدة، ما في اجمل من انك تكون جزء من شيء تحبه. ويا جماعة الخير، مع دخولي في باور بفتح face cam، تعرفون حركات ال YouTubers وكذا. يلا عندي اختبار بكرة، مع السلامة. حلو الله يوفقك يا حبيبي، عجبتني آخر شيء أنا. حلو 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 حلو. أيوة. مستحيل أقول لك أنا وين فيها الحين. تصدق أبو جراح وقف. لحظة. أيوة. السلام. كلهم نفس طريقة التقديم. تقديم. هذا اللجنة تحتاج لها لجنة. لا لا، اللجنة يبي لها حل جديد. ما يصير، ما يصير. شنو؟ شنو؟ شو الحكي هذا؟ شو الحكي يبا؟ شلون كذي؟ شلون كذي؟ تصدق كلهم نفس الفكرة ابو جراح. انا اقول لك كان من ورا، بعدين يبطل لك جنطه، بعدين مليون. ايش فيهم؟ ها اي شلون طريقتهم هذه؟ ليش كذي؟ والله انا اقول لك ليش كذا. اي قول. يعني هذول افكار نسخينه من بعض. نعم، اللي سبق. الاول اللي جاب الفكرة الاول، حلو، المفروض يعطونا براءه اختراع صراحة يعني. والله يعني ما توقعت يعني كله نفس الشيء، كله نفس الشيء، كله نفس التقديم، كله يعني افكار متشابهة. يعني شوف اليوتيوب اغلبه تقليد، بس من اللي يفوز فيها الاول شلون جابها؟ اكيد انه جابها من فكرة او من مساعدة صديق. ف نشوف زين مساعدة صديق، بس انا يا okay شغل شوف شوف حلو. تلفزيون مع القفول، هذه قيمناها، هذه قيمناها. ايه البنت هذه الله يشفيها، الله يشفيها، وهذا قيمناه. يا ريت أروح هناك، بس الاشي بعيد. ها؟ الاشي بعيد؟ شامي اردني فلسطيني. نعم سوري. ايه من قيمك حبيبي، من قيمك. مش اشي سهل، مش بسهولة بتوصله، لازم تتعب وتتعب وتتعب. قوم كمل واوصل لحلمك، ما عملتش كل اشي يروح على الفاضي، في براسك هدف ولازم توصله. حلو، رد. ايش دعوه نوم 5 ثواني؟ أنا مين وشو بعمل هون؟ أنا معاوية من فلسطين وتحديدا القدس، أبلغ من العمر 20 عام. تحياتي لأهل فلسطين. بسيط مواطن صالح، بلشت مسيرتي في صناعة المحتوى سنة 2014 على اليوتيوب، مع رغم صغر سني وقتها كنت أقدم محتوى بقدر أحكي إنه كان جميل بوقتها، بس للأسف ما مشيتش بمشواري بسبب تعطيل قناتي. مشت السنين ووصلت للمكان اللي أنا فيه حاليا، استمريت في تقديم المحتوى وصناعة الفيديوهات على اليوتيوب وعلى التيك توك. صح، انا ما حكيتلكش انه انا صانع محتوى و streamer على التيك توك كمان، والحمد لله عندي جمهور برفع فيه الراس وبفتخر فيه، وهو من احد الاسباب اللي خلاني اقدم على باور. ليش بدك تقدم على باور؟ بكل اختصار عشان اوصل لحلمي محتاج فريق او مجموعة تسندني وبس. والله ممنتج اطفي الفيديو. صح، ما هو فيش ممنتج، انا الممنتج. والله حلو كلامه، حلو. لا عجبتني الحركة الاخيرة. والله عجبني حيل صراحة. يلا دخل، الله يوفقك، الله يوفقك. سؤال معاوية. باور. السلام عليكم ورحمة الله. لا لا شوف الحركة. هلا والله باور، الحركة الجديدة هذه. لحظة لحظة لحظة، خلنا نعيدها. شفت ال 360؟ هلا والله باور. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. هلا هلا هلا. روبلز من البحرين، عمري 31 سنة، صانع محتوى على اليوتيوب. بديت بداية. يلا ابو جراح، يلا اقبل ابو جراح، يلا اقبل ابو جراح. كانت عندي اغلاط في القناة الاولى، قررت اني افتح قناة ثانية وما استسلم. شوف لهجه البحرين شلون حلوة. صح القبل، صح القبل. دقق تكو دقق اللهجة، شوف شلون حلوة. انتم كلكم ابو جراح ثلاثينيين، كلكم قفل. شنو ثلاثينيين؟ كلكم قفل كذي؟ هذا مو ثلاثيني، كم عمره؟ 31 قال. هو قال 31. ايه انا 21، فرق بيني وبينه 10 سنوات. منو قال؟ شنو منو قال؟ انا اقول يعني شنو الفرق بين انت 21؟ علي ما يصير تتكلم بالامور هذه. انت 21؟ علي تحت الهواء يا علي. يلا okay، يلا يلا يلا، اذا انت 21 انا 12. و7 مليون مشاهده. ومن انفتح التقديم على clan باور قلت لازم يا روبلز تستغل هذه الفرصة وانك تقدم وتكون ضمن هذا الفريق العظيم وهذا ال clan العظيم، لان انا نفسي يعني احب ال gaming واحب التحديات واحب الفلوقات واحب اشياء اصور، بس محتاج احد يكون معاي. وقلت ما لها الا clan باور، باذن الله راح ننقبل في هذا ال clan اذا كان لنا نصيب، واتمنى انكم تقبلوني وتحطون لايكات اللي طلعوني المقطع عشان اكون من ضمن هذا الفريق. مع السلامة. مع السلامة. شوف كل الفيديو هذه افضل حركة. شوف هلا والله، شوف هلا فيك، هلا فيك، هلا هلا هلا. والله جيدة جيدة والله العظيم، جيدة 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 والله جيدة. على الاقل لو مسوي فيها مونتاج شوي بسيط. لا حركة خطيرة ابو جراح، شفت احد سواها؟ لا بس. الله يوفقك، الله يوفقك اخواننا بحرينيين. والله تصدق اني قليل اشوف يعني شو صناع محتوى بحرينيين، اي حقين game، بس عندهم محل البحرين مشهور مال كذا السوق. اي هذا بطل. شفت هذا كذا السوق؟ إيه؟ راعيه علاء ديفل ستيشن، هذا من اقدم ال YouTuber بالشرق الاوسط. والله انا ما عرفت الا كذا سوق، انا ما اعرفه. ايه لا هذا الديفل ستيشن، بعدين راح اوريك مقاطع القديمة. خلاص تمام خلينا نكمل. هذا مرفوض يا ريس، احنا نعتذر. عمره 31 بجراح. احنا نعتذر، ما يكمل معنا لين شنو؟ انا اقول لك شنو. إيه؟ الحين السيارة لما تشتريها حلو، لما تبي تقتني سيارة اي حلو ماشي 500,000، يعني كم تبي توصلك؟ زين يمكن اخذ كلاسيك، شلون يعني؟ ها؟ اخذ كلاسيك انتيك. صح. ان شاء الله اني اتاخر بالبداية. البداية معكم فايز العازم، وانا صانع يستاهل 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 يستاهل. دخله ال clan، دخله. يستاهل يستاهل. دخله دخله ال clan. طع جيتي، عرفت؟ ادخل ادخل لا خلينا نشوف ايش يقول. امشي العازمي والله كفو. اسلم راح. تخلوني اقدم، ان شاء الله اني اتاخر. بالبداية معكم فايز العازم، وانا صانع محتوى على اليوتيوب والتيك توك. لي 3 اشهر وانا باليوتيوب، والحمد لله جبت 100,000 مشترك وجمعت جمهور من اليوتيوب والتيك توك. ايه. ليش يا فايز قدمت على لحظة، صار له 3 شهور ما شاء الله عنده 100,000. اي شو حسبالك انا وياك؟ لحظة لحظة، ما شاء الله 3 شهور يا فايز، 3 شهور جايب 100,000، يعني كم؟ لو تقعد سنة كم تجيب؟ 3 شهور 100,000 يا فايز. خلينا نكمل يا. وجمعت جمهور من اليوتيوب والتيك توك. ليش يا فايز قدمت على باور؟ ليش قدمت على باور؟ إيه؟ واحد، عشان باور يساعدني على تطوير مقاطعي، اثنين، يدلك على الطريق الصح، وثالث شيء لأنه فريق باور، على ما قال الولد إذا تبي تصير ناجح صاحب ناس ناجحين، وصح سمعت ان فارس الوحيد نصراوي بالفريق، وهذه الرسالة خصوصا للفارس، وإن شاء الله يا فارس إذا انقبلت راح أسوي معك. العازمي برا، معليش. ليه ليه ليه؟ معليش نصراوي. محتوى ماينكرافت ابو جراح. نصراوي نصراوي نصراوي، غثني غثني يوم قال ليه نصراوي. ليه ليه غثني ليه؟ غثني. وش عليك من النصر والهلال يا اخوي؟ انت الحين مقيم، انت الحين منصف. صح صح صح. ميولك الرياضي ما لك شغل فيه. نسيت نسيت. فايز مشكلة، متقدم. مشكلة. حبيبي حبيبي فايز فايز، احنا حبينا. ارد اقول لك اياها، القادسية وطن. ها القادسية وطن. القادسية وطن. اسكت اسكت، قادسيه وطن. كيفك؟ عندكم كورة تلعبون انتم؟ ها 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 ها، شنو عندكم كورة تلعبون؟ ها خلنا محور حديثنا. اسمه خلنا الحين اسمه فايز ولا فارس؟ فايز. فايز العازمي. حلو يا فايز، يا فايز انت فزت بقلوبنا اول شيء، احنا حبيناك. حلو، لو طالع لنا جيتي كذا يعني على دوار، ها؟ ايه حلوة، ها؟ حلوة. احسن مو سي، افضل من كذا. فايز احنا قبلناك قبلناك قبلناك، ما نقدر نقول لا. فايز العازمي ما نقدر نقول لا، لكن ثاني مرة لما تبي تقدم لا تسوي سي. لا ليه ليه ليه؟ النصر. ليه ليه؟ يسوي مالك شغل انت، انت مالك شغل يا حبيبي، مالك شغل. هلالي نصر والاهلي مالك شغل، انت رجال هني لجنة تحكيم. صح. تتكلم عن يمكن انسى نفسي يا اخي، انسى نفسي. لا انا انسى نفسك يا اخوي، ايش فيك انت؟ فايز العازمي قبول ويانا. اقول لك سجل عندك. انت قلت فايز العازمي قلت لك يلا اللي بعده. والله يستاهل بطل. سلام يا المونتاج. ايوه مين انا؟ مين انا؟ السلام عليكم، معكم سعود. وعليكم السلام. ومخرج سينمائي. طبعا واحدة من اهدافي في صناعة المحتوى اني اطور المحتوى اللي موجود في اليوتيوب. كلنا شايفين يطور اليوتيوب كله يا ساتر. يعتبر جدا جدا خرافي، بس لو جينا قارناه من ناحية المحتوى اللي موجود في السينما، من ناحية تصوير، من ناحية اخراج. لا اخراجه ترى حلو. ها التصوير السينمائي مع المحتوى اللي موجود في اليوتيوب راح يصير شيء جدا خرافي. بس عندي سؤال اخير، كيف اخش باور؟ سؤال واحد بس، وش اللي يخليني ادخل clan باور؟ صدق والله تقصد. والله عطني سهم جدية. والله جد. اول شيء لازم يكون عندك خبره في اليوتيوب، يعني انت تسوي يوتيوب انت. ايوه فاهم؟ يعني لازم يكون عندك قناة وتنزل فيها ولك فترة، لازم تعيش المعاناة، تجميع ال subscribers، تعرف ايش الشيء الكويس ومو الكويس، وتتعلم وتكون جاهز، لما تخش مع باور ضد عالي. احنا صناع محتوى، عرفت السؤال ذا توجه لاي داعي. والله من عند ابراهيم ولا سلطان ولا ابو صالح. اسمعني يا ابراهيم، عندي لك عرض رهيب بس ما راح يكون هنا. ابراهيم. طيب انت ما شاء الله تبارك الله يا اخوي، مونتاج وبطل وكل شيء، ليش ما غسلت السيارة؟ ليه؟ نقص نقطة. غسل السيارة. يعني ولا ونقص عندك نقطة الميكروفون. الميكروفون صح، انا لاحظته ترى. صحن عربي يحب قلبك، فكر فيها. okay ماشي، يعطيكم العافية يا حجي. يستاهل يستاهل يستاهل. شو اسمه؟ سعود. شو اسمه؟ سعود. ها creation حلو من مصر. اول ما سمعت ان باور. ايوه هلا والله. هلا من زمان ما شفناهم. اي والله باشا. عمر زبطوا ابن عمك. شوف. صانع محتوى و streamer من مصر. اول ما سمعت ان باور فتحوا التقديم المرة الثانية، أيوة. على طول قلت يا محمد لا يا حبيبي لازم تقدم. خش زي ما عليه. قلت، معاكم محمد، عمري 18 سنة. انت بقى لو العمر كله يا بتسألني أستاذ محمد. انت ليه اصلا بتقدم؟ المطوه يا محمد. والله يا اخوانا صناعة المحتوى دي بالنسبة لي يعني حاجة كبيرة قوي، وعندي فيها حلم نفسي احققه من زمان جدا. انت هتحققه. يعني حرفيا يا اخوانا كنت بصنع محتوى من لما كان عمري 10 سنين تقريبا. بصوا ما شاء الله، ما شاء الله. شايفين الوش القيود؟ كر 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 كر. فانا كمحمد متعلق بصناعة المحتوى بشكل كبير من زمان قوي، فعلشان كده عندي الطموح الكافي والشغف الغير طبيعي اتجاه المجال دوت، وان انا اقدم فيه شيء اسطوري. والله. طيب هتيجي سلام، تسالني سؤال سلام، تاني، سلام، يا محمد، سلام، ليه سلام. باور؟ والله يا جماعة قبل اي حاجة صراحة والله العظيم مش مجاملة عشان أنا وقف بسجل وقف فيديو وقف عايزه. وقف. وقفت. شو يقول لك؟ يقول لك محمد شنو؟ الميكانيكا اداء مش شد اجزاء. شوف يعني رجال فاهم، يعني فاهم بالميكانيكا وفاهم بالشغله هذه. ميكانيكا اداء مش شد اجزاء يا باشا. عايزهم يقبلوني خش عليه. بصراحة. ان باور ما شاء الله عليهم مش محتاجين نقول كم المحتوى في يا اخي انا ما احب اللي يشرح لي باور، باور قوي، باور بطل، باور افضل بالعالم، باور الافضل بالشرق لا، الاوسط. شوف، شوف، شوف يا باور. أبو جراح، يا لا أبو جراح. عطني تقديمك، عطني شنو انت تقدم لي. خلاص محمد خله محمد، ترى اذا كثرت وياه انت ايش راح يقول لك؟ تعويرة الوش ما فيهاش معليش. يعني خله على راحته. حرك شبابك عشان انا مش شايفك. 5 استرنيني على صاحبي، شنو؟ على صاحبي اللي نزل من عيني. شنو عايش في مصر انت؟ حبيبي حياك الله يا محمد، انت مقبول ويانا، اذا مو مقبول انا اسجلك عند وينه؟ سجلته سجلته. ايه ابو ملك، ابو ملك كنت مسجله إيه بعد. خلينا نشوف اخر شيء بيتكلم. إيه. سلام سلام سلام. ودي اوضتي بقى، تخيلوا بقى كده يا اخوانا ده سريري. شوف عايش الدور. وبس احب اشكر فريق باور ان هم اتاحوا لنا فرصة رهيبة زي دي. والله تستاهل، الله والله الله تستاهل. الله يا محمد، الصاحب الجدع ملوش مرتجع. انت منين جايب الكلمات هذه؟ منو معلمك؟ صاحبي جوبا ينقال له، غدير هذاك. ايه والله خطيرة الكلمات صدق، إيه، احتاج إيه، لي إيه. اكتبها انا او ترسلها لي. انت القوي مو هو، انت اقوى منه بالمصري. يقول 5 استرليني على الصاحب اللي نزل من عيني. 5 استرليني على الصاحب اللي نزل من عيني. شوف شلون. الله الله. حرك شفايفك عشان انا مش شايفك. هذه عجبتني. يلا يلا بسم الله. المتسابق معنا لهذا اليوم بسم الله. ما شاء الله جايب بشته وياه. okay شباب، انا اخذت الاساسيات كلها. أيوة. الان بقدر اقدم على باور. حلو. السلام عليكم باور. هلا ابراهيم، كيف الحال؟ سمعت انه في عندكم وظائف، فجيتكم بال CV حقي، شفت الامتيازات خوي. اللي كل واحد قدمها، ناس جت بثوب بيت يعني على داي. okay حيا الله من ساعة. ايش البشت؟ لا بس يعني حبيت اني يعني اكون غير الناس فاشيل البشت. okay السلام عليكم، خالد او ريوزو. طب شيل لازم الثوب. أكون زيهم كذا بذيب اللي كذا. السلام عليكم خالد. لا okay. طيب السلام عليكم، خالد او ريوزو، YouTuber منذ نعومة حلو. الاظافر. لازم كذا ننمقها بمصطلحات يعني رهيبة. okay يا أخي YouTuber، اترك، عندي اترك، قناة عطني، 3000 عطني. مشترك، وقاعد احاول ازيد واحسن المحتوى. جاي اقدم على يلا. ايش انا ما ادري، انتم هنا عارضين وظائف ايش؟ لا كهربائي، قدم. اي شيء، اي شيء تبغوا انا بشتغل اي حاجة. بكره اطلع من وظيفتي وعلى طول اجيب، يعني غير عن كل الناس. ليه؟ هذا مو بعيد عن ملك الغراصنة. ابيع كل شيء بس تذكرته؟ تذكرته؟ اي تذكرت. جاري، جاري. مرفوضة يا معلم، مرفوضة. إيه، مرفوض مرفوض حبيبي والله، حبيبي حياك. طبعا اليوم جي اقدم مع باور. إيه؟ انا اسمي فراس جيلاني وعمري 11 سنة، وانا احب مجال اليوتيوب، واصلا عندي قناة في اليوتيوب لي 3 شهور، ويعني الدعم ماشي كويس ومحتواي عن الخيل، لكن باذن الله بفتح قناة ما شاء الله. حلو حلو. وسبب سببي اني بخش باور لاني احب باور واحب اني يكون، والان بوريكم عن قناة لطيفة حقتي. اي ورنا. ودين على دت. عليكم ورحمة الله وبركاته، أنا فراس الخيال الصغير. أيوة. هذا أول مقطع لي واليوم يلا تعالوا معنا. ما شاء الله. تصدق انا ما اعرف اركب خيل. يعني شنو تبي اساعدك انا؟ شنو ايش تبي يعني؟ تبي اعلمك يعني؟ تعرف انت؟ انا مستغل والله تعرف؟ اي عارف والله. عندك خيل انت بمخيم؟ اي والله لازم الصراحة شفتها. اي لما جيتني قبل امس ليش ما علمتني اركبك خيل؟ عاد انت شكلك فارس ابو جراح. انا فارس، شوف فارس شكليا فارس. إيه، صحيح. فارس بلا، انت فارس عاشور. لا مو فارس. لا فارس بلا جواد، انا فارس بلا جواد. الله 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 عليك والله، يعني انت انسان مثقف. والله الامانة حرني لازم ادخل انا كذا. شغل. ايوه هانت باقي الدفعة الاخيرة. حلو حلو. سلام. ايوه شماغ طالع من سمرة هذا؟ ما ادري والله، بس خطير. أيوة. المكسر المايك. ها ايه تعبان يا ولد. ايش فيك تعبان؟ ما ادري والله. ما تشوف شر ان شاء الله. حج ايش فيك؟ اوه والله ضيق الثوب يا ولد. ايه. ايش فيك يا ولد؟ بيعنا بالسوق يا ولد، ايش فيك انت؟ كم تجيب عاد انت؟ في يا ولد ماكو شيء. ايوه ها يعني okay. بعد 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 ثانية وثالث وبقدم ثانية. لحظة لحظة. قدمت مرة. حلو. وبقدم ثانية وثالثة. حلو. وعاشرة. كفو. أنا يا أنتم يا باور. كفو كفو. اي نبي كذي حنا. باور يستاهلون تقديم أفضل من كذا. حلو حلو. السلام عليكم، معكم اخوكم عمر اوشو، صانع محتوى في اليوتيوب، عمر partner في تويتش، حلو. سكان مدينة الرياض، حولكم حواليكم ماني بعيد. قدمت قبل على أكاديمية باور، للأسف ما صار نصيب، وهذاني أنا راجع وصامل للمرة الثانية أقدم. حلو. أنا وجهي مو غريب عليكم، أنا قد طلعت بفيديو الفيرفول أبو نوح أنتر ون بيس. كم؟ 200 وانت قلت 50؟ والله اني يستاهل 250 يستاهل والله. داخلين بثي بتويتش. حلو. السؤال ليش ابي انضم لباور؟ بيئة باور محفزة لصانع المحتوى انه يقدم افضل ما عنده للجمهور. اهدافي، واول اهدافي اني اجيب درع 100,000. هذا الانجاز انا اشتغلت عليه بنفسي ما شاء الله. حققته. عنده 200 وشيء 60. هذا الانجاز ما راح احتفل فيه لحالي، راح احتفل فيه مع باور، ومثل ما راح يدعموني باور في صناعة المحتوى راح اقدم لهم كل ما عندي. وليش حاط هذولي هنا صافهن؟ ما ادري هذول شنو، هذول اتوقع مفاتيح سيارات. ما ادري، ايه كان هو ميداليات مفاتيح بس يعني. ابو جراح هذول حقين الانمي تدري انت يعني فقرات مدري شنو. عندي في صناعة المحتوى الجديد. حط الدرع هنا، طيب ليش ما حطه هنا؟ عرفت شو ابو جراح هذول حقين الانمي. الحين ليش الدرع ما حطه هنا مثلا ليه؟ والله مكانه right. انت مهندس ديكور ابو جراح. اي انا احب ترى الديكور، ال decoration هذا. الله decoration حلو. ايه decoration حلو جميل. لا شوف عمر حط الدرع هني ان شاء الله، وحط صورتك بجنبه. ايوه احتفل. ايوه استانس وانبسط. حبيبي الحين يبي تقييمك انت، ما يبيك تضبط الغرفة. مقبول ولا لا؟ انا لا مرفوضة يا معلم. يلا شيل اللي بعده. عندنا متسابق بلاك. بلاك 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 هذا كتب لنا تغريدة قيموني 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 قيموني. هذا ترى خطير، يا تقيم عدل يا ينزل عليك مقطع ترى. منو بلاك؟ انا اشوف بلاك ما فيها زعل، احنا نقيمك على اللي نشوفه، وانا شفت مقاطع له بلاك حرق بباور. شلون نقدم عليهم الحين؟ غشوا غشوا. معاكم بطل المملكة مستر بلاك. حلو. وش الهدف؟ ثلاثة مقاطع باور، ثلاثة مقاطع نزلتها عنكم، وكنت صراحة امدح فيكم لدرجة اني من كثر اني امدح فيكم جمهوركم قلب علي، صاروا يقولوا لي باور عمك والله ما توصل لمحتوى باور، مستوى باور. بس لا، شفت الكومنتات فتحوا الباب لعل وعسى نكون معهم ان شاء الله. شو تقدم لهم؟ شو تقدم لهم؟ ولون جديد للفريق، لون جديد للفريق. الو مين معاي؟ ابراهيم؟ ايه والله كنت حاسس الشيخ الحين بجيب القلم حقي. معاكم بطل المملكة. عقب اسمع عقب ما سلقهم باليوتيوب، ها شرشحهم باليوتيوب. احنا عارفين الفيرو. اللقطاء. شلون يا بلاك؟ هذا مثل شنو؟ اليد اللي ما تقواها صافحها. شكله تعب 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 تعب. تعب تعب بلاك سوالفك لا تنزل علينا مقطع. عليك سوابق يا بلاك. اي عليك سوابق. انا من ناحيتي مرفوض. لا. هذا لحظة لحظة لا لا جد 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 جد. الحين هذا قبل لا يدخل باور سلقهم سلق، لا دخل باور شلون؟ يقول لك انا بضيف عليهم لون جديد. اسمع هذا عجبتني انا، هذا عجبتني. لكن الشيء الثاني، تخيل دخل باور، حلو حلو، تخيل قبلنا دخلناه باور، حلو، بعد 6 شهور طلع. اوه لا طلع، راح ينزل عليك محتوى لما يوصل للمليون، محتوى على افاك. يصير. لا مرفوضة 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 مرفوضة. انا غابل انا غابل انا غابل. معنا عندنا اخر متسابق كتب لنا بال comment، كان خايف من التقييم، ما ظهر معنا بالحلقات اللي طافت، اظهرناه الحلقة هذه نقيمه. اخوي وصديقي حبيبي عبد الرحمن، يعني معليش، ما احنا مو متحيزين لك، احنا نشوف ونقيم، ولازم غصب انك تقبل قرارنا. بس يعني شوف جراح، مبدئيا decoration حلو، decoration بطل، والمايك بطل، لكن هذه اللي حاطه هذه وين احصلها ذي؟ شنو هذه؟ هذه ال pop filter هذه بالامازون ابو جراح. شوف يعني شوف مرتب، اول شيء شوف مرتب، بلوفر ابيض على الاضاءة البيضاء، السماعة حلوة، شوف يعني امشي عشان رفيجي. يلا السلام عليكم جميعا. ادري انكم من لخم مثل ما انا من لخم. تو الان نزل خبر. لحظة، عجبني، حبيته صراحة. حبيته ها؟ حبيته. قل لي ليش. حلو. طيب قل لي ليش ما تسالني؟ ليش انا اقول لك قل لي ليش؟ يلا ليش؟ اقرا هنا شنو؟ هلال forever. حلو حلو ماشي ماشي. طيب ما نجامل، ما نجامل. يلا عن تقديم باور اي سبورتس. واي نعم يا جماعة الخير، هذا التقديم الرسمي لمنظمة باور اي سبورتس. حلو. بكل اختصار انا عبد الرحمن. حلو. حلو. 19 سنة من العمر كله عبد الرحمن. انا ما ابي اقول لكم لاي درجه توتر. هو طلع الخبر ورجلي الان تنفض، اقسم بالله ماني قادر اوقف. ليه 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 ليه؟ ما خل قامط، بس انا قامط حاليا. بكل اختصار ليش انا قدمت على منظمة باور اي سبورتس؟ انا كانسان غير اني اتابع اعضاء باور بشكل مو طبيعي، انا انسان احب اليوتيوب. لو تشيكون على قناتي فيديوهاتي توصل من 2014. تعرفون ايش معنى 2014؟ في فيديوهات موجودة انا طلعت انا اتمنى الارض تبلعني حرفيا، واللي بيجي يقول لي بعد هذا الفيديو طلعها، ما في، ما راح اطلعها. درجه حب اليوتيوب اني احب التصوير، احب اني اقعد ادور بس افكار حتى لو اني ما صورت الافكار. احب اليوتيوب بشكل مو طبيعي. بس ما ابي اطول عليكم، ما ادري ايش بيصير بعدها، ما ادري هل راح اكمل ولا ما راح اكمل، ما ادري اصلا ايش السالفة الان. بس ان شاء الله نشوف في الايام الجاية. ما بيطول عليكم، مع السلامة. لحظة، عندي انا عندي شيء. حتى انا عندي. ما اعطانا شنو محتواه، ما اعطانا شنو سوى، ما اعطانا شنو، ما اعطانا محتوى، ما اعطانا عدد ال subscribe، ما اعطانا شنو محتوى gaming او لا لا. بعد في شيء، انا شفت المقطع الحين ما ادري شنو، لو ما دخلت قناته وشفت ما ادري شنو قدم. حلو، او ما ادري شنو اضافته باور. شنو اضافتك الباور؟ ما جاوبتني. انا عندي افكار، عندي مدري شنو، عندي مدري شنو، عندي ما طبقتها على قناتك. تضرب باور. طب لا شوف ابو جراح، شوف انا عندي عليه نقاط معينة. النقطة الاولى ان الرجال شغوف. شغوف ولا شغوف؟ شغوف من 2014 بالقاء ولا بالغاء؟ بالقاء من 2014. يعني ب 2014 معلش، من عنده يوتيوب 2014 ويحب صناعة المحتوى. بس ها يعني هل يعني اقل من 20 صح؟ ايوه اتوقع قال عمره اي اقل من 20، لكن 14 صار لها 10 سنوات. رجال هلالي يا ابو جراح. هو انا عشان هلالي قاعد اقسى عليه. ليش اقسى؟ تدري ليش اقسى عليه؟ ليه قول. ابيه يقدم افضل من كذا، وهو عنده افضل من كذا. هلالي يستاهل ابو جراح، والله يستاهل. شوف سواء النصراوي هلالي كلهم يعني فرق كويس. اشوفك ذبحت العازمي. لا والله كنت امزح معه يعني. النصراويين حرك شفافك عشان انا مش شايفك. الى هنا نختم، وهذا ختامها مسك ان شاء الله. الى هنا نختم حلقتنا لهذا اليوم. اتمنى اعجبتكم الحلقة، واتمنى انكم تنشرون مقاطعنا او المشتركين. يعني عندي انا اللي يتابعون اكثر من يعني الغير مشتركين اكثر من المشتركين. نتمنى صحيح يا شباب، اتمنى انكم يعني تسوون subscribe، يعني عجبكم المقطع تسوون يعني انت الحين عجبك المقطع تسوي تعليق، عشان ما عندي مشتركين واجد ما تسوي لي subscribe. ما ادري ليش يا اخي، ما ادري ليش يعني العنصرية هذه ليش؟ سوي لي subscribe، ترى انت subscribe، اخوك subscribe، اخوك ثاني subscribe، انت subscribe، صرنا subscribe ات واجد. واي احد. طبعا نكررها احنا كل مرة، اي احد قدم ما جبناه او ما قيمناه يحتاج تقييم. راح نفتح عن غريب ex باور ومقدم معانا ماجد. ماجد اول مقدم معانا، بس ناطر انه يسوي تقديمه ان شاء الله باذن الله، عشان راح نفتح ex باور واحنا راح نقدم صح اجمل المحتويات فيها. محتويات صح، زي جميع محتوى. الى اللقاء. السلام عليكم.